مرحبا اهلا وسهلا معكم برك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجه. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناه لتتوصلوا بالجديد. اذا في الفيديو اللي سبق شفنا لا ماتوراسيون ديال لا ترانسكريبسيون شي لي زوكاريوت. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شي لي بروكاريوت. اذا شي لي بروكاريوت كما كتشوفوا عندنا لا دي ان. هذا لا دي ان كيتنتج لنا اذا الكوبلاج. اذا هنا كنتحدثوا على كوبلاج. شنو هي كوبلاج؟ الكوبلاج يعني كدار ترانسكريبسيون وكدار لا تراديكسيون في نفس الوقت. عند لي بروكاريوت ترانسكريبسيون ولا تراديكسيون سون كوبلي، يعني كيداروا في خطره واحده، لان لي بروكاريوت هما خلايا يعني وحيدات الخليه. يعني ميكانيزم كيدار في حاجه كوبلاج افيك لا تراديكسيون. اذا ترانسكريبسيون كدار او ميم طون افيك لا تراديكسيون. اذا شنو هي ترانسكريبسيون؟ هي عندي هنا لا دي ان. هاد لا دي ان هذا بطبيعه الحال عندي لا ار ان بوليميراز. لا ار ان بوليميراز كيدير لا ريبليكاسيون ديال هاد كيدير عفوا كيحل لا دي ان وكيدير لا ترانسكريبسيون. وبمجرد كتكون لا سانتيز سير بلاص، غير كتكون لا سانتيز ديال لا ار ان، اوتوماتيكمون كيجيو لي ريبوزوم. اذا كما كتشوفوا في الريبوزوم كيدير لا ستركتور ديال الريبوزوم. اذا الريبوزوم شنو هو الريبوزوم؟ فيه دو سوزينيتي. كاينه لا بلي غروند سوزينيتي هي هذه اللي الفوق. اذا الريبوزوم شنو هو؟ فيه مجموعه ديال الوحدات. كاينه الوحده الكبرى كتسمى الوحده الكبرى، ها هي اللي عندي هنا هذه الوحدة الكبرى. إذا هذا لا إغ إن، ها هو لا إغ إن. إذا هذا إغ إن عندي وحدة كبرى وتحت منها لاصقة فيها الوحدة الصغرى. إذا باش دار عملية الترجمة أو لا كتسمى بالفرنسية لا تراديكسيون. إذا لا تراديكسيون لا ريبليكاسيون هنا كدير عندي المضاعف لا ريبليكاسيون عملية النسخ ديال لا دي ان وتحويله الى اغ ان، او عمليه نسخ ديال لا دي ان بمعنى لا اغ ان. هاد لا اغ ان اللي كنيو سانتيتيزي اون كور دو سانتيز اوتوماتيكمون غير كيتسانتيتيزا شويه كيلصقوا فيه لي ريبوزوم. اذا لي ريبوزوم هما اللي كيديروا تراديكسيون. اذا لا تراديكسيون او لا عمليه الترجمه. شنو هي عمليه الترجمه او لا تراديكسيون؟ هي كنحولوا لا ار ان ميساجي للبروتينات. اذا كما كتشوفوا هنايا ها هو هذا سي ان بروتين اون كور دو سانتيز. اذا هذا بروتين، هذا الخويات اللي كتشوفوا هنايا هذا بروتين. اذا هذا بروتين ها هو. اذا هذا عفوا، اذا هذا بروتين. هذا بروتين شتوه. هاد البروتين شكون اللي دار ليه لا سانتيز البروتين؟ كيديروا الريبوزوم. فين كيكون الريبوزوم؟ تيلصق فوق لا ار ان ميساجي. تيكون عندي لا ار ان ميساجي، نحاول ندير واحد الشيما صغير هنايا باش نشرح لكم. اذا لا ار ان ميساجي هو لا ار ان ام، فوق لا ار ان ام كتجي لا بلي غروند سيزينيتي ولا بتيت سيزينيتي، وهذا هو الريبوزوم. الريبوزوم مقسم على جوج. كيجيب لا ار ان دو ترانسفير ا ار ان تي، غادي نشوفوا الدور ديالو. غادي يجيب لي زاسيد اميني. وبطبيعة الحال هنا كاينين جوج ديال لي شومبر، كاين شومبر ان و شومبر دو، يعني لا بلي غروند سوزينيتي مقسمة على جوج. وكدار لا سانتيز ديال البروتين او لا كدار العملية ديال لا تراديكسيون. اذا هذا ار ان ام كيتفيكسا منو الريبوزوم. هذا الريبوزوم فيه جوج ديال لي سوزينيتي، كل سوزينيتي كدير لا تراديكسيون ولا عملية الترجمة. اذا عند لي بروكاريوت لا ترانسكريبسيون لا تراديكسيون كيداروا في خطره واحده. اذا لا ار ان ميساجي سي لي بروكاريوت اي ديريكتومون ترادوي اون بروتين بمباشره. il ne subit pas de maturation post-transcriptionnelle. il ne subit pas de maturation post-transcriptionnelle. هادشي راه باين وسهل. عرفتوا علاش؟ لانه بكل بساطه ما عندناش النوايو. شي لي بروكاريوت ما كاينش لو نوايو. بما انه ما كاينش لو نوايو كلشي كيدار في السيتوبلازم، غير كيخرج لا ار ان اوتوماتيكمون كدار ليه الترانسكريبسيون، وديك الساعه كيتحلل كيتحيد. ساهل هادشي ماشي شي حاجه صعيبه. خصنا غير نفهموا لا ستركتور ديال كل خليه كلشي تيكون باين. اذا لا ار ان ميساجي سي لو بروكاريوت اي ديريكتومون ترادوي اون بروتيين اي نو سيفي با دو ماتيراسيون بوست ترانسكريبسيونيل. ما كايناش الماتيراسيون. Notez bien, les images de traduction en protéines sont vues avant même la fin de la transcription de la RNA. إذا هادشي كيدار بواحد السرعة اللي هي كبيرة. إذا لا تراديكسيون اون بروتين كدار بواحد السرعة اللي هي كبيرة. دابا غادي نشوفوا لا ترانسكريبسيون بوليسيسترونيك شي لي بروكاريوت. غادي تسولوني شنو هي بوليسيسترونيك. عند لي زوكاريوت كنا شفنا إلا عقلتوا على لانترون وليكزون. هنايا شنو هي بوليسيسترونيك؟ هو أن الترتيب ديال الجينات كيختلف. مثلا البروتين واحد، ها هو عندي الجين واحد غيعطيني بروتين واحد. الجين الثاني
اولا المورثه الثانيه غتعطيني البروتين الثاني، المورثه الثالثه غتعطيني البروتين الثالث. اذا ملي كيتجمعوا هاد البروتينات يمكن لهم يعطوني اي حاجه. يقدر يلصق البروتين واحد مع ثلاثة مع جوج، البروتين جوج مع ثلاثة مع واحد، يمكن ليه يعطيني ثلاثة ديال البروتينات، يمكن ليه يعطيني بروتين واحد، يمكن ليه يعطيني جوج ديال البروتينات. هذه هي بوليسيسترونيك. يعني بوليسيسترونيك معنى ديالها plusieurs unités de transcription sont transcrites successivement par le même ARN polymérase. يعني مجموعة ديال لي زونيتي كتوقع ليهم ترانسكريبسيون في نفس الوقت وبنفس لا ARN polymérase qui va parcourir la DNA matrice après la reconnaissance de promoteur. بمباشرة غير كيعرف البروموتور كتبدا الترانسكريبسيون. On obtient ainsi un seul ARNM وكيكون عندي واحد لا ARNM. Et ce n'est que au moment de la traduction que l'on observe la séparation de protéines. يعني في الأول تيكون عندي فقط واحد لا RNM، ولكن داك لا RNM حتى الماتيراسيون عاد كيبانو عندي لي بروتين. إذا واحد لا RNM يمكن ليه يعطيني واحد البروتين، يمكن داك RNM يعطيني جوج ديال البروتينات، يمكن يعطيني بثلاثة. إذا ما كتبانش ليا لا سيباراسيون ديال لي بروتين في الترانسكريبسيون، وانما في حتى تدير التراديكسيون عاد كيبانو عندي مجموعه ديال البروتينات او لا بروتين واحد. دابا هذا شفنا لا سانتيز ديال لا ار ان ميساج. شنو كيفاش كدار لا سانتيز ديال لي ار ان ريبوزومو. اذا لا ار ان ريبوزومو يعني في وسط الريبوزوم كاينين دي ار ان. لي ار ان ريبوزومو كيشكلوا 80% ديال لي ار ان دو لا سيلول اوكاريوت كي سانتيتيز من 2000 حتى 3000 ريبوزوم باغ مينوت. يعني الريبوزومات كل ريبوزوم تيكونوا فيه لي ار ان كيتسموا لي ار ان ريبوزوميك. لو نيكليول اي لو سيت دو ترانسكريبسيون دي ار ان ريبوزوميك à l'exception ديال لي ار ان ريبوزوميك 5S transcrit en dehors de la nucléole. اذا عندي لا ترانسكريبسيون دي ار ان ار لي ار ان ريبوزوميك كان عندي لا ار ان بوليميراز 1. عقلوا عليه لي ار ان ريبوزومو كيدير لهم ترانسكريبسيون لا ار ان بوليميراز 1. راه قلتها لكم في الفيديو اللي سبق، وقلت لكم بان لا ار ان بوليميراز 2 هو اللي كيدير لنا ترانسكريبسيون ديال لا ار ان ميساجي. اذا هادو عندهم الان. اذا قلنا ليكسيبسيون ديال لي 5S transcrit en dehors d'un nucléole par la RN polymérase 3. L'unité de transcription de l'ARN ribosomique ou ADNR ribosomique est aussi appelée l'organisateur nucléaire. اذا هادشي هذا ميكانيزم اللي هو معقد كيبين لا سانتيز ديال لي ARN ريبوزومو شي ليزوكاريوت. ما غاديش نشرح هاد الشيما لانه بطبيعه الحال ماشي معقد، وانما ما عندكم ما ديروا به لانه هادشي غادي يدخل معكم. هذا سيتان كور باردون، هذا سيتان كور ديال لا بيولوجي موليكولير ماشي كور ديال بيولوجي سيلولير. نتوما اللي خصكم تعرفوا هنايا في هاد الشيما اللي عندكم في البروغرام وغادي تحط لكم في الامتحان يقدر يتحط لكم، هو ان لا سانتيز ديال لي ريبوزوم كدار باغ لا ار ان بوليميراز 2. هذا هو اللي كيهمكم. وكل اينيتي ريبوزوميك اللي هما لي ريبوزوم، لي ريبوزوم فيهم جوج ديال لي زونيتي. كاينه لا بلي بيتيت اونيتي ولا لونيتي الصغيره هي 40 اس هي واحد لونيتي دو سيديمونطاسيون، ولا غروند سيزونيتي هي 60 اس. هادشي اللي كاين. هادي شي لي بروكاريوت. عندنا شي لي زوكاريوت كاين وحده كبيره كتسمى 70 اس. Les ARN ribosomes sont associés à des protéines pour former des ribosomes qui sont de véritables machines à synthétiser les protéines. إذا les ARN ribosomes هما اللي كيديروا لا سانتيز ديال لا ARN ديال لي بروتين. إذا الريبوزوم كيتفيكس على لا ARN ميساجي وكيدير ليا عملية الترجمة. Malgré des différences dans leur constitution physico-chimique, les ribosomes des prokaryotes et des eucaryotes fonctionnent de la même manière. هذا هو اللي كيهم نتوما كيهمكم هو الفونكسيونمون راه بحال غير هو كمعلومه لي ريبوزوم ديال لي زوكاريوت كبر من الريبوزوم ديال لي بروكاريوت. بالنسبه لي ار ان ديال لي ار ان تي او لا ار ان دو ترانسفير كاينين عندنا بزاف ديال لي ار ان على حسب كل اسيد اميني تيكون عنده، كل اسيد اميني عنده لا ار ان تي ديالو، وكاين دي ار ان تي اللي كياخذوا بعض لي اسيد اميني. الو عندنا 60 ديال في لي سيلول اوكاريوت وتقريبا 40 في لي سيلول بروكاريوت، توت لي ستركتور ديفيرونت. اذا لي ار ان تي اون فورم تريفل، يعني بحال مثلا فورم تريفل هذا لي ار ان تي ديال لالانين. لالانين هو واحد ديال هو حمض اميني، لالانين سي ان اسيد اميني. وكاين لا ار ان تي اون فورم دو ال
يعني الشكل ديالو. حنا دابا غير كنهضروا على الشكل. كاين لي زائغ اندو ترانسفير اللي الشكل ديالهم بحال ال، هذا هو الشكل اللي معروف ديال فينيلالانين. وكاين لا اغ ان تي اون فورم اللي هو تريفل، الشكل ديالو بحال اللي هو اللي كيشد لانانين. اذا على حساب لاسيداميني كيكون عندنا واحد الشكل معين ديال يعني شكل محدد ديال لا اغ اندو ترانسفير. وكاين لا سانتيز ديال ايماتيراسيون دي زائغ ان تي. بالنسبه لي زائغ ان تي، لي زائغ اندو ترانسفير، الماتيراسيون ديالهم شي لي زوكاريوت، لا ترانسكريبسيون دي زائغ ان تي سو في دو الكروماتين ديسبيرسي سو لي جيت ديال لا ار ان بوليميراز 3. La maturation post-transcriptionnelle consiste en excision des extrémités 3' et 5' phosphate. يعني كتكون عندنا اكسيزيون ايبيساج، راه هضرت عليه. شنو هو ليبيساج؟ يعني شنو هي ليبيساج وشنو هو الاكسيزيون؟ هو كيتحيدوا لي زانترون، يعني كيداروا من 3' او اش حتى ل 5' فوسفات. و تيكون ليبيساج دي زيكزون ابخي اليميناسيون ديال لي زانترون بطبيعه الحال، و موديفيكاسيون دي سيغتان نيكليوتيد كيتبدلوا بطبيعه الحال. عقلوا على لا ار ان تي. لا ار ان تي هو النيكليوتيد، هو اللي تلقاو فيه لي باز من غير ا و اي و سي و جي. عقلوا هذه هي المعلومه اللي بغيتكم تعقلوا عليها. لا ار ان تي ترانسفير او لا ار ان تي هو يختلف على لا ار ان ميساجي. لا ار ان ميساجي قلنا بان تيكون فيه ا اي سي جي. بالنسبه لا ار ان تي يمكن لينا نتلقاو فيه لي باز تي بحال لا دي ان، يمكن لينا نتلقاوهم. يمكن لينا نتلقاو فيه لاباريمون ديال لي باز، ولا كتوقع ليبريداسيون ديال لو ميم ديال سميتو، يعني كيشكلوا دي بوكل. يمكن لينا نتلاقاو فيه دي زوتر يمكن لينا نتلاقاو فيه دي زوتر باز من غير ا و تي و سي و جي و اي. يمكن لينا نتلاقاو دي زوتر باز. رول دو لا ار ان تي. شنو هو الدور لا ار ان تي؟ هو انه كيجيب لي زاسيد اميني الريبوزوم. الوغ لي ار ان تي اسير ان دوبل ريكونيسونس. الاولى هي سيل ديال لاسيد اميني اكستريميتي 3 بريم ديال لا ار ان تي. اذا لا ار ان تي كي داير، نحاول نرسم لكم هنايا الا كاين. اذا لا ار ان دو ترانسفير داير بحال هكا، عنده ليكستريميتي هنايا، عنده واحد لابوكل صغيره كتسمى في، عنده واحد لابوكل اخرى، عنده واحد لونتي كودون هنايا، وعنده واحد لابوكل هنايا. هذا هو تقريبا الشكل ديال لا ار ان دو ترانسفير. وكاين عندي ليكستريميتي 3 بريم، تتكون هنا 3 بريم او اش، وكتكون هنا 5 بريم فوسفات. اذا في ليكستريميتي 3 بريم او اش، داك او اش كيلصق فيه واحد لاسيد اميني هنا، هنا في هاد البلاصه كيلصق واحد لاسيد اميني. داك لاسيد اميني كيلصق في 3 بريم او اش، بطبيعه الحال ملي كيلصق فيه راه كيجيبو للريبوزوم. سيل دو سيت سبيسيفيك ديال لا ار ان ام. وحاجه الثانيه هو ان لا ار ان تي كيمشي كيلصق. نشوف اذا باقي عندي هنايا شي ستركتور ديالو. ها هو، عفوا هنا شوف اذا كاينه شي ستركتور ديال لا ار ان دو ترانسفير. ها هو، هو هذا، ها هو لا ار ان تي. شفتو هنا كيلصق فيه لاسيد اميني، لاسيد اميني كيلصق في ليكستريميتي 3 بريم. هذا هو الدور الاول، هو ان لا ار ان دو ترانسفير الدور ديالو اللي مهم هو انه كيجيب هاد لاسيد اميني كيلصق في السي، كيلصق هنايا في ليكستريميتي 3 بريم. والدور الثاني هو انه كيلعب الدور ديال لونتيكودون. شنو هي لونتيكودون؟ هو انه اونتيكودون سيتادير كيكون عندي لا ار ان ام، فوالا تيكون عندي لا ار ان ام هنا، عفوا اذا تيكون لا ار ان ام هنايا، هو لا ار ان ميساجي، وكيلصق عليه هنايا كيدار لونتيكودون. شنو هي لونتيكودون؟ هو انه لا باز كتكون عندي اول باز هي ا اي جي، كيدير المقابل ديالها، كيبدا كيدير ليا لا سانتيز ديال بطبيعه الحال ديال لا ار ان، كيدير تراديكسيون ديال لا ار ان. اذا هذا كله، وهذا لا ار ان تي فين تيكون؟ فين كنلقاو لا ار ان تي؟ كنلقاوه في وسط الريبوزوم. اذا لي ريبوزوم على في وسط الريبوزوم في لا غروند سيزونيتي كنتلاقاو لي زا ار ان تي. وهاد لي زا ار ان تي الدور ديالهم شنو هو؟ هو انهم كيديروا العمليه ديال لا تراديكسيون ديال لا ار ان اون بروتين. اذا هذا الشيء شفناه مزيان، كيبان ليا بان هذه المسائل هي واضحه جدا. فقط اشياء اللي تتكون بحال هكذا تيكونوا فيها شي حوايج ماشي بحال مثلا حيت انا هذا تيتسمى، هادشي كامل اللي كنشرحو فيه دابا كيتسمى بالفرنسيه لو دوغم جينيتيك. هذا هو الصعيب، كيفاش كتوقع هاد العمليات كلها صعيبه بزاف، ولكن ساهلين، ماشي زعما شي حاجه اللي هي صعيبه، ولكن يمكن لينا نفهموها.
الوغ سي دو سيت سبيسيفيك دو لا ار ان ام par leur anticodone. اذا داكشي اللي شرحت لكم. اذا كيفاش كتوقع لا تراديكسيون، هاد لا تراديكسيون غادي نشوفوها في الفيديو الجاي.